يعني مو حاسين انه كل اللي صار بسوريا وتمن 14 سنة حرب بس نحن بقينا عم نتقاتل؟ ما صار شي. شو معنى حرية؟ وليه قمنا؟ كرمال تختلف وجهة النظر السياسية بسوريا، ولا كرمال ناخذ الحرية المطلقة بسوريا؟ حرية التعبير وحرية الآراء وحرية الحياة وحرية التدين وحرية شو ما بدنا. هاي الدول المعاصرة. نحن بدنا نكون دول عالم ثالث كل حياتنا عم تقاتل ولعبالنا نكون جزء من الدول المعاصرة. نحترم إذا هذا بيحب الفن أو أنا ما بسمع موسيقى، أنا بسمع قرآن كريم بس، أحترمك وتحترمني ونحترم بعضنا. ما حتقدر بحياتك تخفي لي رأيي وأخفي لك رأيك، لأنه لو هذا الحكي بيصير كان حدث من قبلنا بالتاريخ، ما حدا قدر ينهي حدا. ولك الهنود الحمر لهلا أمريكا ما قدرت تخلص منهم وقضيتهم بعدها موجودة. ما حدا بيقدر ينهي حدا بالعالم كلياته.